السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المتابعين والمشاهدين إن شاء الله للقناة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الناس اللي بتسأل إيه حكاية بعد عملية البواسير والشرخ الشرجي بتحصل عادة عند ناس ضيق في العضلة العصرة أو عضلة الشرج. يا جماعة ضيق عضلة العصرة أو عضلة الشرج بعد عملية البواسير دايما بيبقى فيه مشكلة. المشكلة دي حضرتك ممكن تتداركها بإيدك انت لو اتبعت التعليمات اللي أنا بقول لك عليها دهيا، وغالبا هتبقى تعليمات الدكتور اللي هو يعمل لك العملية. مش هيجرى لك الكلام ده ومش هيحصل لك أي حاجة من الكلام اللي احنا بنقوله ده. موضوع يا جماعة دي العضلة العصرة او دي عضلة الشرج، انك انت بتحس ان خلاص البراز بقى اصبح صعب جدا بعد الجراحة والكلام ده. انا مش بخوفك، انا بقولك على حاجة ممكن في ناس بتسأل، في ناس عندها الموضوع ده هو فاوريدي هم عندهم، فبيجي يسألني ايه موضوع علاج ضيق العضلة العصر او عضلة الشرج. العضلة بدأت تلم يا جماعة، العضلة بدأت تلم دي ما بتجيش الا مع عمليات الشرخ الشرجي، لأن عمليات الشرخ الشرجي بيبقى عضلة الشرج من جوه فيها غشاء مبطن ليها. الشرخ بيجي في الغشاء ده هو، يبدأ المريض يحس بألم، بدم بينزل، مفيش حاجة بروز زي البواسير، لأن البواسير بيبقى معاه بروز دايما في الإيه، البواسير خارجية عموما. الشرخ الشرجي يختلف عن البواسير إن الدم فيه بيبقى أحمر جدا، دم أحمر طبيعي، قطع جوه. نتيجة إيه؟ نتيجة الإمساك المزمن، وأحيانا بيبقى الإسهال المزمن. يعني الإمساك المزمن هو السبب الرئيسي في موضوع الشروخ الشرجي. خلاص وصل معاك الشرخ الشرجي العملية أو جراحة ومفيش غير الجراحة، خلاص مش مشكلة، دخلت تعمل الجراحة. جراحة سهلة جدا زي ما قلنا، أنا قلت في فيديو تاني قبل كده لو ترجع لفيديوهاتي إن جراحة الشرخ الشرجي والبواسير جراحة سهلة جدا. لكن في ناس بتهمل إزاي بقى؟ دكتور بيجي يستأصل جزء من العضلة، التلت بتاع العضلة ده بيشيله، اسمه بضع للعضلة، فتبقى العضلة فتحت عشان ما تحصلش فيها التئام تاني، عشان ما تلمش تاني او تدين. طيب بتيجي نتيجة مجهود او واحد ما اتبعش التعليمات بتاع الدكتور، فحصل تليف في العضلة، فبتبدأ العضلة تلم او تدين. العضلة هي تمام، بتبدأ العضلة تضيق معاك. بص يا باشا، عشان برضو تبقى واخد بالك معايا من موضوع العضلة دي اعمله ازاي او ما احسش بألم. انا حصل معايا الكلام ده تمام، انا بكلمك على اللي حصل معايا. عملت العملية وبعدها بشهر حصلت له ظروف او مضاعفات كده، فتعبت. الساعة 2 بالليل قمت ادخل الحمام، عزك الله، مفيش حاجة راضية تنزل، في ألم، حاسس بتقل، خلاص البراد هينزل بس في حاجة حيشاه. الفجر أذن مع برضه مفيش أي حاجة. النهار طلع مفيش أي حاجة طول النهار لحد بعد العشاء تمام، حوالي 16 ساعة أو 17 ساعة، وأنا بحاول إن أنا أعمل عملية إخراج ومفيش. شربت شربة خدت اللي نفع بقى معايا بجد، اللي هي الحقن بتاع ده هو اسمه لبوس. طبعا عشان الناس اللي ما بتفهمش كلمة لبوس من الوطن العربي، اللي اسمها التحاميل، لبوس اسمه لبوس الجليسرين. ده اساسا بيتاخد للستات اللي هي والده قيصريه عشان ما تضغطش على نفسها قوي، عشان الحزق يعني، وفي اثناء الحزق الجراحه ما تطقش. فعشان برضو انت عندك خياطه جوه او الكلام ده هو بتاعت الجراحه، فعشان ما تحزقش جامد او تتعب نفسك، اللبوسه دي يعني عموما العلبه ب5 جنيه، فيها 4 شرائط، 4 لبوسات، فسهله جدا يعني. طيب رحت للدكتور، الدكتور قال لي دي كده دلوقتي حل من اتنين، يا عملية تاني توسيع، يا انك انت توسع بنفسك. طب ايه يا دكتور الفرق بين الاتنين؟ قال له والله عشان احنا نوسع لك دي جراحة، وهتخش في حقنة مخدر موضعي تاني، حقنة في الظهر، وترجع تاني تنام في بيتكم 15 يوم والكلام ده. طيب طب لو عملنا في بيتنا يا دكتور؟
قال لي كالآتي: بص يا باشا، هتجيب مية سخنة، مية سخنة دافية دافية على قد ما جسمك يستحمل، وهتحط فيها بيتادين وتقعد فيها طبعا انت في الفترة دي ماشي على ملينات عشان البراز ينزل لين فتعرف تتصرف يعني. خدت البيتادين، قعدت في البيتادين بالمية السخنة، خلاص البيتادين والمية السخنة دي بتعمل ارتخاء للعضلة، ارتخاء للعضلة. تمام، خلاص عملنا ارتخاء للعضلة وعدت المية بدأت تبرد مع الجسم وكده. بجيب جرافز اللي هو الجوانتي الطبي اللي هو البلاستيك ده بتاع الصيدلية. بتجيب الجرافز وبتجيب جل اسمه ليدوكاين. الليدوكاين ده اسم المادة الفعالة، ممكن تلاقي بقى التراكاين، ممكن تلاقي اي اسم تاني، بس اهم حاجة المادة الفعالة فيه الليدوكاين. ده مخدر. بتلبس الجلافز في ايدك، خلاص قمت بقى من حكاية المية الباردة والدافية والكلام ده، العضلة هدت، خدت نفس عميق، هديت، مفيش اي مشكلة، مفيش اي تعاطي. تبدأ تحط شوية على صباعك وانت لابس الجلافز، وتبدأ ما تزعلش منه، هو ده لا حياء في العلم عشان ما تدخلش نفسك فيه. ده اللي انا عملته، وده اللي الدكتور قالهولي، وده اللي تابعت كتير جدا، ناس كتير جدا اجانب والله ماشي وقالوا لي على الموضوع ده فانا بنقلهولك ماشي. فتابع معايا للاخر عشان تستفيد، والله انا بقول لك الفيديو ده لله. بص يا باشا، خلاص العضلة دي قافلة، يعتبر هي شبه قافلة كده بالمنظر ده كده. ببدأ احط صباعي وببدأ اشد في الاربع اتجاهات، تمام. ببدأ اشد في الاربع اتجاهات. الموضوع ده استغرق معايا قد ايه؟ دقيقة لدقيقتين. طيب العقلة دي، عقدة الصباع دي ما فاتتش، مش معنى كده ان انا ايأس واقول لا ده الموضوع خلاص ومش هينفع وانا داخل على جراحة تانية وفلوس تاني ومصاريف تاني والكلام ده، لا ابدا. انا عشان ادخل عقلة، تمام، كان معادي اعيد كشف عند الدكتور بعد اسبوع، بعد 8 ايام، يعتبر 8 ايام يعني، من يوم الاربع اكشف يوم الاربع لحد يوم الثلاث بالليل، والله ما كانت العقلة دي دخلت. تخيل كمية الألم اللي أنا كنت عايشه، تخيل كمية الألم اللي أنا كنت عايشه بأمانة. ليه بقى؟ لأن أنا اللي ضررت نفسي. حصل عندي ظروف بجد يعني، حادثة واتنين اتوفوا قرايبي أو كده، وحاجة تخصني جامد، فزعلت جامد واتنرفزت جامد ومشيت قبل ميعادي والكلام ده ملهاش دعوة بالجراحة نجحت، لا الجراحة نجحت وممتازة مفيش أي مشكلة. فأنا اتعرضت فعلا الظرف ده حطني في الموقف ده، إن أنا حصل عندي العضلة حصل فيها تليف، وده ظرف خارج عن إرادتي، تمام. ده حاجة أنا اتعرضت لها. بس في ناس بتسألني على الموضوع ده، في ناس ممكن وارد إنه يحصل، فإحنا برضو بنتكلم فيه ممكن إمكانية حدوثه، وفي ناس هتخش تتفرج لأنه فعلا الكلام ده حصل معاهم. فبص يا باشا، حطيت المرهم، ممكن العقلة دي تخش تدخل معاك في يوم، في يومين، ممكن خلال أسبوع، عادي مش مشكلة، ما تفقدش الأمل، ما توترش نفسك، ريلاكس، خليك هادي جدا، مفيش أي مشكلة ماشي. دخلت العضلة خلاص، عقلة فلت دخلت لجوه، ببدأ أشد، أوسع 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 أوسع، تمام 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 تمام. لمدة قد إيه؟ لمدة دقيقتين. خلاص حصل الكلام ده، خلاص شلت صباعي خلاص، تمام. المنطقة هنا مش هتحس فيها بألم، لأن الليدوكاين المخدر ده اشتغل خلاص، مفيش ألم، مفيش الكلام ده، تمام. لمدة قد ايه امشي بالعملية دي؟ هتعملها 3 مرات في اليوم، 3 مرات في اليوم. مرة الصبح هتقعد في مية سخنة وبتدين، وتمسك برضو الجلافز الجوانتي عشان ما يبقاش فيه الكلام ده الميكروبات او حاجات من دي. طيب في خلال ما بعمل الكلام ده انا باخد مضاد حيوي 1000 مضاد حيوي، اللي هو هيبقى كاتبه الدكتور قبل كده في حكاية العملية، هو نفس المضاد الحيوي اللي انت هتاخده 1500 زي ما انت عايز. وبتاخد معاه اللي هو الملين كنت انا باخد بيكو لاكس دي نقط بتتفضى في شوية مية وتشربهم، بتعمل معاك ليونة، بينزل البراز ما بتحسش بيه، مفيش اي مشكلة عشان ما يحصلش معاك اي ألم. طيب
تمام. عملت العملية دي، الموضوع دون 3 مرات في اليوم، في خلال 10 أيام بيبدأ الصباع دون كله يدخل، لأن العضلة مش يعني بالمساحة دي بس، لا ده العضلة ممكن تكون بالحجم دون، ده لجوه. تمام، يعني ممكن يكون الفتحة نفسها أو العضلة نفسها جوه في الفتحة كده بنفس الطول دون لجوه. تمام. دخل الصباع فتحت بيه، تمام، فتحت بيه بكل الاتجاهات، خلاص مفيش مشكلة كده. تمام، لحد ما يبدأ ايه العضلة تاخد مجراها الطبيعي. مع البراد اللي بينزل أعزكم الله، ده بيفتح برضه في الايه في العضلة وبيمشي تمام التمام. بالملينات وبالمسكن الليدوكاين وبالمضاد الحيوي عشان ما يحصلش التهابات، لا يكون ممكن يكون احتمال حاجة داخلة مثلا ميكروبات داخلة مع الصباع وانت بتدخل الصباع في المنطقة دي للتوسيع. يا جماعة لا حياة في العلم. إن كنت بتتفرج على الفيديو أو بتتفرج على الفيديو، والله ما فيش حياة فيه، يعني ده احنا كلنا بندور على الحاجة اللي نتعالج بيها. ما الواحد بيروح للدكتور وبيوري له نفسه، يعني عادي مفيش مشكلة. فأنا بس بقول لك كده على أساس إنك أنت ما تكلفش نفسك مصاريف أو تعاني معاناة تانية وجراحة تانية. عملت الموضوع دون لمدة 10 أيام، خلاص انتهى الموضوع وتبدأ ترجع لحياتك الطبيعية. بس مش برضو إن أنا أرجع أعمل لنفسي إمساك، لا، أنا ببقى مرتب نفسي إن أنا حمامي 3 مرات في اليوم. ما يخليش الحمام ما انساش نفسي واجي مثلا ابص البراز تقل معايا او نشف الكلام ده. اول حاجه اتجنب الشاي والقهوه في الفتره دي بالذات. الحاجه التانية، اشرب ميه على قد ما تقدر، اشرب ميه على قد ما تقدر، اشرب ميه تاني على قد ما تقدر. كل سلطات كتير، لان السلطات بتمد الجسم بالالياف، عشان احنا عايزين الياف عشان ما يحصلش امساك. كل حلاوة طحينية عادي جدا مش مشكلة، بتعمل برضه فيها ألياف وما بتعملش إمساك. كل ده بنتجنب الإمساك. كل أكلك الطبيعي بس الملين معاك. الملين ده تاخده مرة أو مرتين في اليوم حسب يعني حياتك أنت مع الإيه مع الإمساك. هل أنت من النوع اللي عنده إمساك مزمن أو عنده إسهال مزمن؟ فأنت طبعا ده بترجع لك انت. الموضوع خلاص ما فيش أي مشكلة منه. دي علاج ضيق فتحة الشرج. لو حد عنده أي استفسار عن ضيق فتحة الشرج أنا تحت أمركم. يمكن أنا عندي معلومة أنا نسيها ومش عارف أقولها لكم، أو أنا ما افتكرتش إن أنا أقولها لك في الفيديو ده. هو ممكن تدخل في التعليقات تكتب لي كومنت تسألني فيه، وبإذن الله هتلاقيني معاك بجاوب عليك بإذن الله في كل اللي أنت تأمرني بيه. وإحنا يا رب يكون وصلنا معاكم لمعلومة تكون مفيدة وتكونوا استفدتوا منها يا رب، وربنا يجعله إن شاء الله في ميزان حسناتنا وحسناتكم. ما تنساش تشارك الفيديو ده معاك، يمكن حد تاني يكون عنده الموضوع ده وما وصلش لقناتنا فيمكن يستفيد منه. وربنا يكرمنا ويكرمكم، ونرجو اشتراككم في القناة دعما لنا إن شاء الله للاستمرار في تقديم المزيد من فيديوهاتنا. دمتم في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.